من تدركهم الرحمة والمغفرة والعتق من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين واجعلني فيه من أوليائك المقربين برأفتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعني فيه على صيامه وقيامه وجنبني فيه من هفواته وآثامه وارزقني فيه ذكرك بدوامه بتوفيقك يا هادي المضلين. اللهم قربني فيه إلى مرضاتك. इन बच्चों के पास खोने के लिए कुछ नहीं कि खुदा आज नहीं तो कल उनकी सुनेगा। सुबह से लेकर शाम तक ये बच्चे बिना खाए पिए रहते हैं और अगर इन्हें खाना खाना है पेट भर के, अगर एक टाइम का भी, उसके लिए इन्हें कूड़ा बीनना पड़ेगा या भीख मांगनी पड़ेगी या बाहर जाके कोई काम करना पड़ेगा। हमको रोज़ा में ज़्यादा खाना मिल सके और पेट भर के खाना खाएं और अफ्तारी भी खोले। जब हम इफ्तारी लेके स्लम में पहुंचते हैं, आप यकीन नहीं मानेंगे, उन बच्चों की आंखों में वो चमक होती है, वो खुशी होती है कि उसे बयान नहीं किया जा सकता शब्दों। इस रमज़ान वॉइस ऑफ स्लम दिल्ली, एनसीआर, एमपी, बिहार, यूपी के सभी स्लम्स में 30 के 30 दिन उन तक सहरी पहुंचाएगा, इफ्तारी पहुंचाएगा। हमें जो मदद चाहिए, हमें फ्रूट्स चाहिए, जो बच्चों के लिए सेब हो गए, पपीता हो गया, तरबूज हो गई, सभी खजूर हो गई, सभी फ्रूट्स की ज़रूरत है, चीनी हो गए, बेसन हो गया। इन बच्चों को सही और पौष्टिक इफ्तारी मिलना बहुत ज़रूरी है। इस रमज़ान में आप सभी से ये गुजारिश करना चाहती हूँ कि इन बच्चों की इफ्तारी में आप मदद करें, क्योंकि एक बच्चे की भूख सभी चीज़ों से बहुत बड़ी होती है। قربني فيه إلى مرضاتك ووفقني فيه لقراءة آياتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أتم علينا نعمتك وأنزل في قلوبنا سكينتك وانشر علينا فضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإحسان وكره إلينا الفسوق والعصيان وحرم علينا سخطك والنيران بعونك يا كريم. اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك واجعلني فيه من الفائزين لديك واجعلني فيه من المقربين إليك بإحسانك يا غاية الطالبين. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والسلام. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين وقيامي فيه قيام القائمين ونبهني فيه عن نومة الغافلين واعف عني يا عافيا عن المجرمين. اللهم اجعلنا ممن تدركهم الرحمة والمغفرة والعتق من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين واجعلني فيه من أوليائك المقربين
برأفتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعني فيه على صيامه وقيامه، وجنبني فيه من هفواته وآثامه، وارزقني فيه ذكرك بدوامه، بتوفيقك يا هادي المضلين. اللهم قربني فيه إلى مرضاتك، اللهم قربني فيه إلى مرضاتك، ووفقني فيه لقراءة آياتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أتم علينا نعمتك، وأنزل في قلوبنا سكينتك، وانشر علينا فضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإحسان، وكره إلينا الفسوق والعصيان، وحرم علينا سخطك والنيران بعونك يا كريم. اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك، واجعلني فيه من الفائزين لديك، واجعلني فيه من المقربين إليك بإحسانك يا غاية الطالبين. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والسلام. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وفيه من هفواته وآثامه، وارزقني فيه ذكرك بدوامه، بتوفيقك يا هادي المضلين. اللهم قربني فيه إلى مرضاتك، ووفقني فيه لقراءة آياتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أتم علينا نعمتك، وأنزل في قلوبنا سكينتك، وانشر علينا فضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإحسان، وكره إلينا الفسوق والعصيان، وحرم علينا سخطك والنيران بعونك يا كريم. اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك، واجعلني فيه من الفائزين لديك، واجعلني فيه من المقربين إليك بإحسانك يا غاية الطالبين. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والسلام. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين. اللهم اجعلنا ممن تدركهم الرحمة والمغفرة والعتق من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين، واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين، واجعلني فيه من أوليائك المقربين برأفتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعني فيه على صيامه وقيامه، وجنبني فيه من هفواته وآثامه، وارزقني فيه ذكرك بدوامه بتوفيقك يا هادي المضلين. اللهم قربني فيه إلى مرضاتك، قربني فيه إلى مرضاتك،
ووفقني فيه لقراءة آياتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أتم علينا نعمتك وأنزل في قلوبنا سكينتك وانشر علينا فضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإحسان وكره إلينا الفسوق والعصيان وحرم علينا سخطك والنيران بعونك يا كريم. اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك واجعلني فيه من الفائزين لديك واجعلني فيه من المقربين إليك بإحسانك يا غاية الطالبين. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والسلام